سبحان الله سبحان الله الجليل الأكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد كلما زمت ركاب العزيز إلى البيت الحرام الركن والحجر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الركن والعزل كلما شد الإهرام إلى العمرة وادمر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد عدد من وقف بعرفات ورمى الجمرات وضحى ونحر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد عدد من طاف بالكعبات والركن والحجر الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد. عدد حسنات ابي بكر وعمر وعثمان وعلي حيدر ما خاب عبد استغاث لربه واستنصر الحمد لله الذي اعد علينا وعيد فضله التي تعود في كل عيد. في كل عيد وتظهر ومد لنا موائد كرامه عيد يعود علينا في كل عام ويتكرر وزكى أبداننا من دران السيئات وطهر فرحم الله من عظم الله وكبر أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي جعل لكل شيء وقتا وأجلا مقدرا واشهد ان سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله افضل من سيد اركان بيت العرام والحج وعمر واجل من عيد نحر وكبر إن ادم تنبه وتكفر وانظر الى أصلاف الماضيه فالفائز ما نعتبر اين القرون والاول والاخر اين من كان معكم في العيد الماضي وكبر واعلموا ان يومكم هذا يوم شريف وعيد مبارك منيف شرفه الله وعزمه وفضله وحترمه سبحان من أوزع لنا السبيل وخص امه محمد صلى الله تعالى عليه واله وسلم بالبرة والتهزيل وامتحن نبيه ابراهيم الخليل بذبه ولا ولده اسماعيل امره بذلك في المنام رؤيا الحق لا افغاث اهلا احلام فقال مصرع ومخبر يا اسماعيل اني ارى في المنام اني اذبحك قربانا لله تعالى فانظر ما ترى والا يا ابا تفعل ما تؤمر صاد تجدني ان شاء الله من الصابرين فتعجبته السماء بالغمام ونزلت الأرض تحت الأقدام وزهت الملائكة بالتعليل والتكبير وقالت إلهنا ارحم هذا الشيخ الكبير وفض هذا الطفل الصغير يا يا أرحم الراحمين فلما أسلما الله للجبين وناداه رب العالمين أي إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين إن هذا لهو البلاء المبين وَفَضَيْنَاهُ بذبه عظيم يا إبراهيم خذ هذا الكبشين الكبش الذي ينحدر عليك من الجبل واذبحه فداء لولدك قربانا عنه فإذا هو كبش أملها أخرنا قدرعا في الجنات أربعين خريفا فغاظه ابراهيم وعمد الله تعالى ما اولىه ونسق الله ذبها الاولاد بذبه الانعام جعل ذلك فضيله لابراهيم تصريف تصريف لاسماعيل عليه والسلام وجعل ذب سنة سنه من بعده الى يوم العاشر فاقيموا عباد الله شعائر هذا المشعر فما عمل ابن ادم يوم النهر احب الى الله من اهراق الدماء اخراق الدم ليقع من الله قبل ان يقع في الارض كما ان النبي صلى الله تعالى عليه واله وسلم اخبر بذلك وامر روى شيخان في صحيحيهما ان النبي صلى الله تعالى عليه وسلم ضحى ضحى بے قبص اکران ذبح ہما بیادی شریفہ واض قدمہ شریفہ فلما حما الاول قال بسم اللہ اللہ اکبر اللہ عم محمد وآلہ ثم علیہ الثانی وقال بسم اللہ اللہ اکبر اللہ امن شاہدلغ وشهدت الملائكة له بالتصديق ولقي الله لا يُرْشِكْ به شيئا روى التبراني في الكبير عن الحسن بن علي رضي الله تعالى عنهما انه قال من مَا وجد سعة فلم يضحي فلا, فلا يقربن مصلنا فتقربوا عباد الله في هذا اليوم اليوم بضحاياكم

فالبدنة عن صبي وبقرة عن صبي وشاة عن وَاحِدٍ ولا ذهبها الا من بعد صلاة العيد ويومين بعده وال والافضل لمن يريد ان يُدْعَى ان يَزْبَعْ نفسه او يوكل بعد ان يُعْرَزَ عليها الماء ويستعب التصرف سلوس لنفسه وثلث ثلث هديه وسلوسل للفقراء والمساكين إن كانت تطوع تطوعا فإن كانت وصية يتصدق بجميعها وعزم رحمكم الله شعير الله وأدوا الفرائض والحقوق فإن الله ذاكر لمن ذكر وشاكر لمن شكر عاد الله علينا ببركة هذا العيد ومنا من سوء يوم العيد وجعلنا من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون برحمته وهو ارحم الراحمين والحمد لله رب العالمين اعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل بدنا جعلنا لا جعلنا ها لكم من شعائر الله لكم فيها خير وفزكوا رسم الله عليه صوافا فإذا وزبت ذنوبها فكلوا منها وأطعموا القانئة والمعترة كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف الرحيم اللَّهُ الحمد لله الحمد لله حمدا كثيرا كما امر واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ارغاما لمن جاهد به وكفر واشهد ان سيدنا ونبينا ومولانا محمد عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد ومولانا محمد وعلى اله واصحابه مصابه الغرر عباد الله اتقوا الله تعالى من سماء اللفظ وفزول الخبر وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر واعلموا ان الله امركم بامر البداء فيه بنفسه وثلنا بملائكته المصبهة لقدسه وثلث بكم ايها المؤمنون من بريه جنه وانسه فقال تعالى مخبرا وآمرا إِنَّ اللَّهُ مَلَائِكَتَهُ يُصَلُّونَ عَلَى النَّبِيِّ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا صَلُّوا عَلَيْهِ وَسَلِّمُوا تَسْلِيمًا اللهم صلِّ وسلِّم وبارِك على سيدنا ونبينا ومولانا محمدٍ الإمام الحرمين وصاحبين حزرتين وعلى آل محمد

وعلى الزاهد الأبوى من ناتق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حبس عمار بن الخطاب وعلى جامع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وعلى أصاد الله الغالب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب وعلى والدي سيدين أبي محمد الحسن وعبي عبد الله الحسين وعلى أمهما فاطمة الزهراء وعلى عمه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والارجاس أبي عمارة الحمزة وأبي الفضل العباس وعلى تمام العشرة المباشرة صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأخذ الكفرة والمقتدعة والمشركين اللهم شدد شملهم اللهم مزق جمعهم کہ اللہم ادم میرے دیا رہو اللہم انصر من نصر الدین وخزل من خزل المسلمین اللہم انصر من نصر الدین محمد وخزل من خزل الدین محمد وجال اللہم آمنت مطمئنت سائر بلدان المسلمین وکتب اللہم سترا و سلامتا والعافیت علینا وعلى عبدك الحجاز والغزات والمصافرين في برك وبعرك من أمة محمد أجمعين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة واغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين الحمد لله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعزكم لعلكم تذكرون وذكر الله يذكركم ودعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى اعلى وأولى واعز واجل واهم واتم واكبر الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر لا حمل التوكيل করতে ها ها i Allah...